3, 2, 1, go! Allez سي ابراهيم، allez سي ابراهيم. لا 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 لا، اش كدير هادي؟ اش كدير؟ كدير البسالات. ناري انت اش كدير؟ ولكن راه الصراحة راه هو اللي خصو يدوز، حيت هادو عندهم اللي من شحال من accident وقعت نيت هنا، وكتوقع حتى في ديك الجهة فاش كتكون غادي بحال هكا بنادم كيسها، هذوك الطوموبيلات كيكونوا جايين كتسبر بالعاق ديما تما عامر بالزاج. ما شفتهاش هادي، كنت غنزرب ليها على البلاصة. سمحي لي، كنت ندي لك البلاصة. ايوا صافي، حتى انت زيد زيد. يلا وصلت الموتور، ما غاديش ندوز انا. موتور باقي جديد وسخو عاوتاني. Nope، نمشي شي اخر احسن فيه التبعكيك. انت مالك اصاحبي؟ غوتنا عليك وبديتي كتغوت. ماشي بحال هكا. صافي ما نخلعوكش يا سيدي باش ما تخويش ال batterie. هو راه دايز. لا نقول كاميو، لا لا لا، دعنا نمر. دابا انا ما درتش شي مخالفة ياك، حيت ما طلعتش فوق التروطوار. علاش تكذب؟ هذاك ماشي تروطوار، هذاك ها واحد الطرف ديال التروطوار خارج لل chantier. سبحان الله. المهم تخريجه حلال. شوية ديال البسالات، شوي كيكة شوي كيكة. ناري اللي كانت عندي مقطعين. ايوا جاوب الله ما حطيت السروت لداخل، جاوب الله ما حطيت السروت لداخل، ما حطيت السروت هنا كون بقينا الزنقة. اصلا عندي ال double وبقى هذا نديرو ليه هكا. هادي ما بقاتش الشكاره، هادي ولا la guitare. يا بابا بابا هادشي ثقيل. يا ربي السلامة. شي بس مزيان، بس مزيان باش مزيان يكون عندك ال coffre القدام. علاش خديت انا هذا الموتور هذا بحال هادشي؟ داكشي بقصق، واخا ال top case عامرة كاين عندك مازال l'espace هنايا. يا شوفوا شنو لابس، ما عرفتش واش يبان لكم شنو لابس. انا مبرش. S'il vous plaît, envoyez-vous à manger. S'il vous plaît.